دابا شنو كتشوفوا قدامي؟ ياك دابا الكاميو انا واقف قدامي، كتبان لكم الارض طابله، كيبان لكم بحال الكودرون ارض. وقعات ليا هاد القضية واحد النهار، كنت في لابال وكنت غادا تابعه واحد مول الطابله بحال هكا، واقفة وخاشيه راسي في التليفون عند ال feu rouge وكنلعب في التليفون. انا كنقولها وكنعاود ناكد عليها، كنلعب في التليفون من نيتي. نط وانا هزيت راسي، هو يبان لي قدامي بحال هكا. ما هزيت عيني انا اللي قدامي، انا هزيت عيني غير قدامي داك 2 متر قدامي ثلاثه، هو يبان لي بحال هكا، كيحسب ليا كودرون. وانا ندير ال vitesse، بغيت نقلع وانا نلقاها الطابله. قلت ويلي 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 على كارثة كنت غادي ديري حكيمه. هادشي شحال هادي في لابان، فاش شي 5 سنين دابا بحال هكاك ولا تقريبا ولا اكثر. يعني الانسان ديما متلصقوش على هذا. هما راه كيقريونا déjà كيقريونا، ولكن واخا ديك كازا يا ربي تسمح ليا منها، الا ما لصقتيش على هذا يدخل لك واحد من الطوموبيل هنا وما تشوفوش كاع وتولي مكحلها. الله يغفر لينا وصافي، والله يغفر ليهم حتى هما. ديما ما تبقاش تلصق على هذا. وراه ملي كنقراو في الكود ولا ال formation، داكشي اللي كندوزو ديال la phare، كيقول لك بعدا على الاقل يكون ال matricule ديال هذا باين لك اللي قدامك. هذه اقل حاجة بالنسبة لهذا، يكون باين لك الخيال ديال الطابيات ديالو، ديال ال pare-chocs ديالو، يكون باين لك الخيال ديالو ديال الكاميون اللي راه قدامه. هذه هي مسافة الامان. ما كنحافظوش على مسافة الامان، الله يغفر لينا. والمهم هذه يعني واحد النصيحة اللي اصلا في سميتو في الصميم، واللي بزاف الناس يقدروا ما يكونش كينتبهوا ليها. وراكم شفتوا البداية كيفاش كانت، والحمد لله ما كتخرج سلامات وداكشي. تحياتي لكم، تحية مباشرة لحد سوالم، راه عالف سميتو عالف الساحل.